يقول معلم الكبير إن الأيام القادمة ستكون مرعبة مرعبة. منو أنت وش تريدين؟ لك ما مليت من الكذب؟ صار لك 10 سنين تفزع بالناس. أني ساحر، عندي علم بالشيء، مو مشعوذ. أني ابن أخوي هاري بورتر. لك الكذب يجري بدمك، اليوم أمسخك مسخ. أقسم بلاجم الجني العظيم ومعلم الحنين لسوف أسحقك كما أسحق الناموس. والله والله إنك بوخة، اليوم أموتك. لا دقيقة، أنت قضيتها تخوف بالعراقيين، أنا راح أحولك وأخليك تفرح العراقيين. أبو علاوي. شكو؟ اقلب شيشة مالك عيشة. وينك معلم؟ الحقني الحقني معلمي، الحقني معلمي، معلمي. خرب قلبتني بابا نوئيل وهي بقد الناموسة، هاي تاليتها.